هذه واحد. السلام عليكم اخوان، وتحياتي لكم واحد واحد. عرفتي البارح ضرني خاطري في واحد الفيديو ديال هذا المجرم اللي تلقى لخوتنا، طلع على الطوبيس ولا مع الكار ولا اللقطة باش دخل وضربوا الراس ودخل وجبد الجنويه، ضارب جلابه بحال شي كي السبع. هو راه ماشي سبع، هذه كتسمى حقره، كتسمى طغيان، كتسمى انه انسان باسل بزاف ومبحوث عليه. ولكن الحمد لله برجال الدرك الملكي قالوا لك اليوم انه تشد، فهمتيني؟ حيت اليوم قبل غدا غيتشد. هاد الناس ما كيعرفوش راسهم راه انه غدا ولا بعد غدا غيتشد، ما كيعرفش راسو انه غادي يغرق شي بحال هذا. هذا راه خاصو اقصى العقوبة، هذا راه مجرم بالفطرة، هذا مجرم بالفطرة، يعني هذا قادر يقتل، قادر يگريسي، ما دير لا cagoule لا والو باش تعرفي انه داخل، يعني هو باغي يمشي عليها، هو باغي يغرق حبس داخل وهز شي جنويه. عرفتي مرة شفت شي جنويه قد هكا انايا، قد هكا وغليظه. تخيل معايا مول الطوبيس، هذاك مول الطوبيس ولا هذاك مول الكار مسكين، تخيل معاكم ما حضرش راسو وما دواش اش كان غيوقع ليه. تخيل معاكم غينوض يدير فيها صح صح، والله تيقطع لي راسو، قسما بالله تيقطع لي راسو، لان هذاك مجرم بالفطرة. باش نكونوا صريحين، هذاك مجرم بالفطرة، هذاك ناوي باغي يقتل، كيگريسي بالعلالي، مشى هز ليه الروسيطه، هز ليه العيبات كاملة طا طا، وتما جاي نازل من هذاك الطوبيس، حل الباب وهبط وتما غادي عادي وضارب ديك الجلابه وجبد منها الجنويه والعيبات. شي هذا راه ما خاصوش ياخذ عام، هذا 5 سنين، 10 سنين، 15 عام، هذا خاصو يمشي للمؤبد. هذا ما خاصوش يعيش وسط المجتمع ديالنا لانه مجرم بالفطره. هذا قادر يقتل، قادر يدير اي جريمه، فهمتيني؟ يعني انسان وصحيح وصحيح شو قداش قد الثور. يعني هذا اذا تلاقى معك في الليل وكذا وتديز مثلا باغي تقلب على حانوت، باغي تقلب على pharmacien، باغي تقلب على كذا، واش هذا بلا تلقى لك ما يقطعش لك العصب ديال يديك؟ واش هذا ما يمصرش لك، ما يحيش لك التليفون، ما يحيش لك فلوسك ويضربك ويخسرك وشحال من حاجة؟ هذا راه كيكونوا هاد الناس كيكونوا حاقدين وكيكونوا مجرمين بالفطره، راه ماشي مجرم عادي، كيكون مجرم بالفطره، باش فهمتوني؟ يعني مزيود انه مجرم. هنا فين كتعرف ان الجهل الجهل جهل، بنادم جاهل، جاء بنادم ما واعيش، بنادم اش نقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله. شي هذا خاصهم ينزلوا على مو باقصى العقوبه. انا كنطالب من النيابة العامة الا شافوا بحال هذا الفيديو ولا والناس يبارطاجيو والناس يكومونطيو، لان بحال هذا ما خاصوش يكون يعيش معنا في المغرب، قسما بالله العظيم. وخاصو يتبناو سجون كبار في المغرب، خاصهم يزيدوا يتبناو سجون كبار لان غنحتاجهم مستقبلا، فهمتيني؟ خاصنا نديروا سجون، خاصها تبنى سجون كبار ويكونوا في الخلا، وخاصها تطبق القانون ديال الاعمال الشاقه. الاعمال الشاقة خاصها تولي الاعمال الشاقة كاينه في المغرب، حيت الحباس كيتقام بميزانيه، وديك الميزانية راه نقدروا نبنيو بها مصحات، نقدروا نبنيو بها مدارس يقراو فيها شي وحدين اللي غتستافدوا منهم في الحياة. واش واحد كيدخل كيخرج قد الثور، ما كيصور منه الحبس والو، كيلقى الماكله، كيلقى المشرب، كيلقى المصحه، كيلقى التعليم، كيلقى كلشي تما في الحبس. كيفاش بغيتي يخرج وما يطبقش الجريمة؟ كيفاش بغيتي يتخلع؟ اصلا ما كيخافش تما. واش تما في الحبس كاينه beIN Sport، حبس كاينه فيه beIN Sport، كاينين بلازمات كبار، كتدخل كتفرج beIN Sport. اش تقول لي انايا؟ هادشي راه خاص الحبس يرجع كيما كان شحال هادي قديم، ديال الخبز والماء والاعمال الشاقه. بنيو بهم ملاعب، بنيو بهم اي حاجة اللي كتهم الدولة خاصها تولي تبنيها بها هاد الناس، تردهم العبيد ديالها لانهم يستاهلوا. بحال هادو انا ما كندويش على اي سجناء مشدود على الشيكات ولا مشدود على النفقة ولا مشدود، انا هذوك لا، مساكن هذوك راه كتاب عليهم مكتوب، بنادم كيوقع faillite، بنادم كيوقع عليه شحال من حاجة. انا كندوي على المجرمين اللي بالفطره، اللي عندهم نيه الاجرام، نيه القتل، نيه ال agressage، اللي كيتعداو على ولاد الناس اللي كيجري. واش هذا كيشوف هذاك طالع الطوبيس وهز الجنويه قدا قد الخلا، بغى يقطع عليه راسو، تقول له اسكت لامك، وعاد قال واحد الكلمة استغفر الله العلي العظيم، ربرب عليه استغفر الله العلي العظيم. هذا سب الله عز وجل اللي خالق الكون وخالقه واللي عطية هذيك القوة وما قادرش يخدم بها، فهمتيني؟ يعني شو الله عطية واحد القوة وما قادرش يخدم بها، يعني باغيها باردة. طلعتي هزيتي الروسي، شحال هزيتي هاد الروسي؟ 400، 500 درهم، 1000 درهم، ها انت غتخسرها تمتم تم غتخسرها، ولكن غتخلص عليها واحد المدة ديال 15 عام، 20 عام ان شاء الله. وكنتمنى من الله يا ربي نسمع شي خبر بحال هذا اللي طلع الطوبيس وكريسه بهذيك الطريقة والعباد، كنسمعوا يا ربي ياخذ شي 30 عام. كنتمنى من الله يا ربي ياخذ شي 30 عام. شي اي واحد كيتلقى لولاد الناس وكيحقر على ولاد الناس وكيكريسي وكيتعدى وكياخذ البنادم فلوسه صحة وياخذ ليه رزقه صحه، جزاؤه 30 عام والاعمال الشاقه. وانا بغيت لمو يدوز على مو في الحبس ديال بصح، فهمتيني؟ هادو خاصهم، قلت لك الاعمال الشاقه، هادو هما اللي قلت لك خاصهم يرجعوا عبيد ديال الدوله، تولي تشدهم، اللي تشد بحال هادو ديال المجرمين. كندوي على المجرمين اللي بالفطرة اللي كيكريسيو واللي كيتعداو واللي كيقتلوا واللي كذا عنده نيه القتل. هادوك بغيتهم اخويا تشدهم الدولة تخدم بهم اعمال شاقه. دخل اجي، بغيت تبني شي terrain، بغيت تبني شي لعيبه، السكك الحديدية كذا، المهم دوز على مو العذاب، خليه يهز حجر بيدو. واخا يكون عندنا الالات، واخا يكون عندنا شحال من حاجه، هادو بغيتو يعاني في الصمت. ولكن كنتمنى بحال هادو ما يبقاوش يدوروا عندنا في المغرب صراحة الله، حيت خاصهم يتقاداو وخاصو يتبناو سجون كبار عاوتاني في المغرب، ويكونوا خارجين جهة الصحراء والفوق في الرمال الذهبيه، منا يحضيو البلاد، منا يكونوا تما عايشين وخلاو لمو ملوطه، منو الحراره، منو الشتا، منو البرد. هذاك هو الحبس اللي خاصو يكون، حيت هادو كون كان يضربوا الحبس ديال بصح ما يلقاوش الماكلة وكذا وهاد الحقوق الانسان وهذه، حق الربي لمو تيخرج لمو مقعص من ظهره. اي دابا القهوة موجوده، قهوة موجوده، واكلين شاربين beIN Sport، فهمتي؟ يدخلوا لهم المانطات باير، يدخلوا لهم، كاين الماكله، كاين كلشي. راه بالسيف ما يخرج يتبورد عليك ويهز عليك جنويه وكريسيك ويطير لك صباعك ويحيد لك رزقك. هادو خاصهم اقصى العقوبه، خاص تهبط على امهم الدولة شي هبطه بوح والله. المهم خوتي، ما تنساوش خليو كومونتيرات شنو بان لكم في الراي ديالي اللي قلت هاد الهضره.